مشاهدينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة من مقابلة خاصة. يسعدنا أن نستضيف في حلقة اليوم الدكتور أسامة العبد رئيس جامعة الأزهر. ونرحب بحضرتك معنا يا دكتور. يا أهلا وسهلا، يا أهلا ومرحبا بكم جميعا. أهلا دكتور، يعني أشكرك على هذه الزيارة أستاذ رندا والأساتذة الأفاضل على هذه الزيارة الطيبة لجامعة الأزهر. طبعا جامعة الأزهر منذ بداية الدراسة التي تم تأجيلها مرتين، هي بدأت الدراسة يوم 19، لم تكف المظاهرات بصورة يومية. يمكن واحنا داخلين مكتب حضرتك، على باب المكتب هناك كتابات، كان هناك بعض الحصار لبعض المباني، محاولات لتعطيل الدراسة. ولكن حضرتك ذكرت أنه ما زالت هذه التظاهرات في حدها المعقول، والأمر لا يزال مطمئن ولا يستدعي إجراء تصعيدي أو تعليق الدراسة. هل حضرتك ما زلت على هذا الرأي؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حقيقة جامعة الأزهر تستحق التقدير، لأنها من الجامعات المرموقة وذات العمق التاريخي والعمق النسبي. احنا لما بدأت الدراسة بدأناها بخير في أول يوم، وكانت المظاهرات قليلة جدا والأعداد الموجودة أقل بكثير. ثاني يوم وثالث يوم تطورت الأمور إلى هذا اليوم الذي نحن فيه الآن. كل يوم بيتناقص عدد الطلاب المتظاهرين. نعم، بيتناقص وبيقل. يعني أنا أذكر يوم الاثنين كان العدد فاق 2000 و 3000. اليوم العدد لم يزد عن 500 أو 600 طالب وطالبة، فالعدد والحمد لله بيتناقص. هذا يجعلني أتفائل للمستقبل بإذن الله تعالى. طب هل هناك، يعني كان هناك حصار لمكتب حضرتك؟ هناك من يطالب حتى بإقالة حضرتك؟ تمام. كان هناك تكسير لزجاج مكتب حضرتك، وأيضا كان هناك محاولات لاقتحام، وفعلا دخلوا مبنى كلية التربية بعض الكليات لتعطيل الدراسة. حضرتك بترى أنه هذا ليس مقلق؟ لا، وحضرتك لم يكن هناك أدنى تصرف خاطئ تجاه مبنى الإدارة، ولم يكن هناك أدنى حصار لمكتب رئيس الجامعة على الإطلاق. هم الطلاب والطالبات يأتون أمام باب الإدارة في المكان اللي حضرتك شفت فيه هذه الكتابة والكلام ده، يأتون لساعات معينة يهتفون بهتافات ربع العدوية، وكأن العملية مبرمجة. يأتون في مثلا الساعة 10 ويذهبون قبل الظهر بهتافاتهم وأشكالهم وألوانهم التي تعودوا أن تظهر معهم في داخل ربعة أو اعتصام ربعة العدوية. أيضا يذهبون إلى بعض الكليات وليس كل الكليات، وعلينا أن نعلم أن هذا العدد من الطلاب أو الطالبات مهما يزيد فليس هناك نسبة وتناسب بين من يحضر من أجل العلم من الطلاب وبين من يحضر لأجل هذه المهاترة. طب إذا ذكرنا هذه النسبة، يعني عدد طلاب جامعة الأزهر نحو نصف المليون. نعم. من يشارك في هذه المظاهرات نسبته كام تقريبا؟ لا يزيد عن 500 طالب وطالبة في هذا اليوم، هذا اليوم الذي نحن فيه. ولكنهم قادرون على بالفعل تكدير الدراسة. يعني من يريد أن يعكر الصف فبأقل عدد يستطيع أن يعكر. طب هم يكتبون هذا لا يوجد دراسة، وكتبوها على بعض هذه ورقة معهم في أيديهم. طب ليه هم عايزين يوقفوا الدراسة؟ ما أنا بقول لسعادتك هذه ورقة يعلقونها ثم يذهبون بها إلى مكان آخر. طب ليه الهدف تعطيل الدراسة؟ ما هم هيضاروا وهم نفسهم هتضيع عليهم السنة الدراسية. لا، هؤلاء لا يضاروا، لأن من لديه فكر التعكير ولديه أشياء أخرى يهدف إليها غير العملية التعليمية لا يضار في حد ذاته هو، إنما حقيقة الأمر هو يضار، وهم يريدون تعطيل العمل ليس في جامعة الأزهر فقط، وإنما هم يريدون تعطيل العملية التعليمية في جميع الجامعات.
طب بالذات بقى في جامعة الأزهر، لأن جامعة الأزهر الجامعة المرموقة هي الأكبر عددا. الأكبر عدد، الأقدم، بها من الطلاب الوافدين ما يقرب من 70,000 طالب وافد للتعليم ما قبل الجامعي والتعليم الجامعي. قرب الجامعة من رابعة. ميدان ربعة العدوية. كل دي أشياء مؤهلات لأن يتصرفوا ويستميتوا في هذه التصرفات من أجل إيقاف العملية التعليمية في جامعة الأزهر. طيب اتحاد طلاب جامعة الأزهر من جماعة الإخوان المسلمين بيرأسه أحمد البقري، هو أيضا من طلاب الجامعة وأحد أفراد جماعة الإخوان. هل حضرتك جلست معهم أثناء العام الدراسي الآن أو قبلها لتعرف مطالبهم، لتتحاور معهم، أم لا يوجد أي حوار معهم؟ نعم، قد جلست مع جميع أعضاء اتحاد الطلاب على مستوى الجامعة وليس على مستوى الكلية، وجمعتهم في مجلس الجامعة كلهم بلا استثناء، وأجبت عن كل ما طلبوه. ما الذي طلبوه؟ وكل ما سألوه. هم كانوا يتكلمون في الشهداء اللي خرجوا أو قتلوا في ربع العدوية أو في غيره. القصاص. زملائهم اللي احتبسوا أو أخذوا في الشرطة أو أخذوا في الداخلية. وأنا أجبتهم عن كل هذه الأشياء، لدرجة أن قلت لهم أنني أرسلت خطابا إلى معالي وزير الداخلية يعني أستشفعه في أن يأتي بهؤلاء الطلاب ويعيدهم إلى الجامعة قبل بدء العام الدراسي. كان هناك في استجابة من وزير الداخلية للإفراج عن من قبض عليهم يعني في اعتصام رابعة؟ أنا لست يعني مؤهلا لأن أجيب عن وزير الداخلية، لكني أنا أرسلت ما علي وشكلت لجنة قانونية لمتابعة هذا الأمر مع السيد وزير الداخلية ومع القضاء من أجل هؤلاء الطلاب. طب تم أيضا إلقاء القبض على طلاب آخرين يوم الأحد الماضي في تظاهرات أمام الجامعة. هل حضرتك بتعامل هؤلاء الطلبة أيضا بأن تطلب من الأمن أو من الداخلية الإفراج عنهم؟ نعم، نستطيع أن نعاملهم معاملة الطلاب الذين احتبسوا من قبل، لكن أنا يعني أود أن أنبه إلى نقطة مهمة، وهو أن الطالب ما دام في داخل أسوار الجامعة فهو في مسؤولية الجامعة وحماية الجامعة. إذا خرج عن حدود الجامعة وأسوار الجامعة فهو مسؤول عن نفسه. طيب متى يمكن أن يصل الحد الذي تعلن فيه حضرتك تعليق الدراسة في الجامعة؟ أنا متفائل جدا يا أستاذ رند حقيقة يعني، ولن يعني نمكن أحد من تعليق الدراسة في جامعة الأزهر على الإطلاق، لأن كما قلت لسيادتك الآن بأنه لا نسبة ولا تناسب بين عدد الطلاب في الجامعة وبين عدد الطلاب الذين يتظاهرون لشيء معين أو لشيء في رؤوسهم. طيب حضرتك ذكرت أنه عدد طلاب جامعة الأزهر يصل إلى نصف المليون، ولكن من يتظاهر لا يتجاوز في أقصى حد 2000 بحسب الإحصائيات، ودي كانت العام الماضي، أن طلاب الإخوان بيسيطرون على نحو 65% من عدد الطلبة. جماعة يعني جيل النصر المنشود وهي تابعة للجماعة، أما السلفيون بيمثلون نحو 25% بجماعة نبض الأزهر. اتحاد الطلبة، طلبة الجامعة العام الماضي سيطر عليها كلها الإخوان، ورئيس الاتحاد كما ذكرنا من الإخوان. فإلى أي حد بتسيطر جماعة الإخوان على أعداد الطلبة؟ ودايما بيقال أنه دي المشكلة. هم يرددون هذا الكلام، لكن حقيقة الأمر هم 10% وأقل من 10% من داخل مجموع الطلاب، وإلا كانت تبقى الجامعة كلها إخوان ومن السلفيين. لا، هذا الأمر غير حقيقي بنسبة 100%، وأتحدى من يجادل في هذا الكلام. هم لا يمثلون إلا نسبة 10% وهي كثيرة عليه. مع أن دور الأزهر وجامعة الأزهر طبعا بالأولى، وحضرتك أستاذ فقه وقانون وشريعة، أن تنشر الإسلام الوسطي. نعم. هل نجحتم في نشر الإسلام الوسطي ولو داخل أسوار الجامعة من بين هؤلاء الطلاب؟ يعني أنا أشكرك على هذا السؤال.
يعني أنا أود أن أوضح للسادة المشاهدين والمستمعين أن جامعة الأزهر دايما منهجها وسطي معتدل، وهذا الذي جعل الجامعة أو الأزهر الشريف يفوق 1000 عام في خدمة الشريعة الإسلامية. لو كان متطرفا لحساب طرف على طرف ما استمر هكذا على الإطلاق أبدا. ولذلك إذا أتت مجموعة وخرجت عن النطاق لابد القاعدة من شواذ، لكل قاعدة شواذ، فهؤلاء ليسوا قاعدة وإنما هم شواذ. لا يمكن أن ينشروا فكرهم حضرتك لا داخل يقاس عليه ولا يعول عليه. هل ممكن نشر تلك الأفكار بين طلبة الجامعة، يعني أنها تعدي بعض يعني؟ لا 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 أبدا، لك أن تطمئني وللجميع أن يطمئن أن الأزهر لن يخرج بطلبته وأساتذته عن النطاق المعروف أو عن الخطوط العريضة المعروفة أو عن الأسس والمبادئ الأزهرية، وهي الوسطية والاعتدال مهما يكن من أمر ومهما يحاولون تغيير ذلك. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير، نعود بعده لاستكمال هذه الحلقة، فابقوا معنا. لو كانت السلطة تعلم بأن الشعب معها وملتف حول مرشحيها وأحزابها لما لجأت إلى تزوير الانتخابات باستمرار. الجزائر لم تعرف انتخابات حرة ونزيهة إلا مرتين. عبد الله جاب الله زعيم جبهة العدالة والتنمية المعارضة في الجزائر. هل تقول بأن أي انتخابات لا تكون نزيهة إلا إذا فاز بها الإسلاميون يا ترى؟ نقطة نظام مع حسن معوض الجمعة 8:30 على شاشة العربية. هذا عن الطلاب، ولكن ماذا عن هيئة التدريس، عن الأساتذة؟ ونحن نعلم أن هناك عدد كبير من أساتذة الجامعة، من حتى من أعضاء مكتب الإرشاد الدكتور عبد الرحمن البر، هناك أيضا دكتور البلتاجي، وحضرتك ذكرت أنه من لم يعني هناك سيكون فصل للأساتذة المتغيبين عن الجامعة، بعضهم مقبوض عليهم. لن يؤثر القبض عليهم أو إلقاء قبض عليهم على عدم فصلهم من الجامعة، ولا ده شيء وده شيء آخر؟ لا، أنا يعني أستاذ حضرتك نتكلم في النقطة الأولى، وهي الفكر الوسطي المعتدل في الأزهر. لابد كما خرج شواذ في الطلاب لابد أن يخرج شواذ في داخل أعضاء هيئة التدريس. نسبتهم قد إيه؟ ولا قيمة لها على الإطلاق، نسبة ضعيفة جدا لا يقاس عليها ولا يعول عليها على الإطلاق. هذا في أعضاء التدريس وكلهم معتدلون وكلهم أيضا منتظمون. يعني الآن كل الأساتذة منتظمون في داخل محاضراتهم وكلياتهم، وهم رجال يعني ينتمون للأزهر بأشكالهم وبأسلوبهم وبأدبهم وبأخلاقهم وبعلمهم. هذا هو الشق الأول في الأساتذة. الشق الآخر من الأساتذة الذين تغيبوا أو تخلفوا، أنا لا أنظر إلى أستاذ منهجه إيه أو داخل إخواني ولا مش إخواني، ولا كل من يتغيب من الأساتذة القدر القانوني سيحول ويتخذ معه الإجراءات القانونية التي ربما تصل به إلى حد الفصل من داخل جامعة الأزهر ولا ينتمي إليه. طب وإذا كان مقبوض عليه في قضية مثلا زي الدكتور البلتاجي، هل ده بيشفع له أو بيتم الانتظار إلى حكم محكمة؟ احنا لا نتكلم في أي شيء على الإطلاق. يعني خليني أنا رجل قانون ورجل شريعة، خليني أتكلم كقاعدة عريضة، لا أتكلم في سين أو صاد أو فلان أو فلان، لكني أتكلم كل من يتخلف ستتخذ معه الإجراءات القانونية وربما تصل إلى حد الفصل من الجامعة.
طيب كان هناك في العام الماضي شهدنا 3 حالات من حالات التسمم لطلاب المدينة الجامعية أو المدن الجامعية في جامعة الأزهر. أول حادث يعني ده كان في شهر إبريل، حادثين، وبعدين شهر يوم 1 إبريل، يوم 1 إبريل، وبعدين يوم 29 إبريل، وبعدين في مايو بعد كده. أول حادث ده تجاوز ال 500 طالب تقريبا اللي حصل لهم حوادث تسمم، وحتى وجدنا أن الرئيس السابق مرسي بيذهب بنفسه إلى مستشفى و يعني يزور الطلبة اللي تسمموا. هل ده كان حادث مفتعل أم كان حادث حقيقي؟ أنا هعطي سعادتك فكرة. أولا تقرير وزارة الصحة لا توجد حالة واحدة تسمم، لا توجد حالة واحدة. إذن لم توجد حالات تسمم. أنا أستأذن وأنا في هذا أترك الحكم لشعب مصر، وأترك الحكم حتى ليس المتعلم فيها، وإنما أترك الحكم حتى للجاهل فيها أن يحكم على هذه الأيام ومدى صحتها. يعني وأرجو أن لا تسأليني أكثر من ذلك. يعني بس تعقيبا على إجابة حضرتك أنه لم يكن هناك حالات تسمم بحسب إطلاقا، لأن هذا هو الذي تحت يدي. تحت يدي تقرير وزارة الصحة بأنه لا توجد حالة تسمم واحدة في داخل جامعة الأزهر. طب ولكن وجدنا من تم إحالتهم إلى التحقيق اللي كانوا مسؤولين في المطبخ. تمت براءة الجميع في القضاء في الشهر الماضي. كله حصل على براءة. تمت براءة الجميع. طب أنا هسأل حضرتك، لازم أسألك، إذا كان موضوع مفتعل. يعني أنا أترك للمشاهد أن يجاوب على هذا السؤال. طيب كان من ضمن يعني وقتها ذكر أن الطلبة بيريدون انتخاب رئيس الجامعة، وحضرتك توليت منصبك بقرار من المشير طنطاوي في مارس 2011. نعم. لماذا لم تجرى انتخابات لانتخاب رئيس الجامعة؟ لا تجرى انتخابات لأن الجامعة يحكمها القانون 103 لجامعة الأزهر، وقانون 103 لا يجيز الانتخاب، وإنما كله ينطوي على تعيين رئيس جامعة الأزهر، وما زلنا إلى الآن نعامل بالقانون 103 في جامعة الأزهر. يعني كان وقتها فيما يبدو أن كان هناك اتجاه لتغيير هذا القانون، حتى بعض الأسماء رشحت لرئاسة جامعة الأزهر، بينها الدكتور عبد الرحمن البر مفتي جامعة الإخوان. يعني أنا صبرت كثيرا يا أستاذ رند، صبرت كثيرا في هذا الأمر وتحملت كثيرا، لكن أظهر الله سبحانه وتعالى الحق في آخر المطاف. عام 2007 بنعلم جيدا القضية المعروفة باسم ميليشيات الأزهر، اللي كانت تم سجن فيها المهندس خيرت الشاطر مع آخرين أنهم كانوا بيمولوا هذه الميليشيات. يعني كانت عمليات شبه استعراضية، شبه بتحاكي كتائب القسام في حماس، بمعنى أنه هذه البذرة موجودة منذ أعوام من قبل 2011. فده كان وقتها شيخ الأزهر هو رئيس الجامعة. نعم. جماعة الإخوان لم تنسى لشيخ الأزهر أنه هو كان رئيس الجامعة وقت ميليشيات الأزهر. نعم فعلا؟ نعم. كل الذي نعيش فيه بسبب الوقفة الجادة لفضيلة الإمام وهو رئيس جامعة لهذا الموضوع. وأيضا بنرى الهتافات الطلبة الآن بيريدون، يعني فيها هتافات معادية لشيخ الأزهر غير الهتافات المعادية للجيش. يعني هي أستطيع أن أقول لك أن الهتافات الموجودة الآن على ألسنة هؤلاء الطلاب هي هتافات ربع العدوية تماما بتمام، سياسية أكثر منها أي شيء آخر. ليس لهم مطلب واحد من جامعة الأزهر، لا يوجد مطلب واحد من جامعة الأزهر. حتى قصة التغذية في الجامعة، احنا عندنا السنة دي عملنا شيء لم يكن له نظير في الجامعات الأخرى، أسندنا التغذية من الألف إلى الياء إلى شركة تغذية.
قيل العام الماضي أن المخابرات كانت هتشرف على المطبخ، هل ده كان لاحتواء الأزمة ولا يعني كان مجرد فكر ولم لكنه لم ينفذ؟ يتحقق. إلى أي مدى حضرتك استشعرت طوال الفترة الماضية أنه محاولات أخونة الأزهر أو الاستيلاء على جامعة الأزهر؟ هو حكاية أخونة الأزهر، الأزهر مؤسسة من مؤسسات الدولة ومؤسسة قوية وقوية جدا، ومؤسسة تعرف بها مصر، فلماذا لا يرغبون في الدخول إليها يعني؟ طب أنا هسأل برضو سؤال تاني لحضرتك، هل الأمن المركزي دخل الحرم الجامعي؟ وحضرتك بنعلم أنه لا يوجد ضبطية قضائية في جامعة الأزهر على غرار الجامعات الأخرى، والأمن الموجود حاليا هو أمن إداري لا يتعدى 250 فرد. هل دخل الأمن المركزي بقنابل مسيلة للدموع داخل الحرم الجامعي، وهل يمكن أن يدخل في وقت من الأوقات؟ لا، أنا أستأذنك يا أستاذ رندا، الأمن اللي عندي أمن منشآت، أمن مدني منشآت، مهمته الحفاظ على منشآت الجامعة، لأن الجامعة عندنا تبدأ من أسوان وتنتهي ببورسعيد ودمياط واسكندرية. يعني الجامعة ليست هينة، عندها 80 كلية في داخل، فالأمن عندنا أمن منشآت، ولم يدخل عندنا إطلاقا أي أمن آخر مما يصفونه أو يتكلمون عنه على الإطلاق. ولن يدخل. طب ايه رأي حضرتك في قانون التظاهر الذي بيثير الجدل الآن مجتمعي، بمن يرى أنه لابد من وضع قانون للتظاهر عموما ليس داخل الجامعات، ومن يرى أنه سيفتئت على حق المواطن في التظاهر؟ أنا يعني أستأذن حضرتك أسترجع التاريخ شوية. أنا كنت مرة في شيكاغو، وبعدين كان في مظاهرة من المظاهرات، محددين مكان معين لقيام المظاهرة، بل وعدد معين للمظاهرة، وليس فيها أدنى إساءة لا بالكلام ولا بالأفعال، ومعهم مطالبهم، وينزل الموظف المخصوص أو الإداري المخصوص لهم ويأخذ هذه المطالب ويرد عليها بعد أيام. هذه هي المظاهرة الحقيقية، هذا هو الشكل الشرعي للمظاهرات. إنما الشكل الهمجي هذا لا يرضي الله عز وجل، ولا يوجد في قانون من القوانين على الإطلاق. وماذا عن ممارسة السياسة داخل الجامعات؟ لا، أنا لا أوافق عن ممارسة السياسة في داخل الجامعة. نحن مؤسسة عريقة، مؤسسة لها هدف أساسي، تصحيح الدين، توصيل الدين الصحيح إلى الناس، هدفها الوسطية والاعتدال، هدفها إخراج النور إلى كافة بلاد العالم وليس إلى مصر. فأرجو ألا تدخل السياسة وتعكر صفو هذه الأهداف المرجوة من جامعة الأزهر، لأن جامعة الأزهر ليست خاصة بالمصريين، وإنما بكافة بلاد العالم الإسلامية. دكتور أسامة العبد رئيس جامعة الأزهر، بنشكر حضرتك على هذه المقابلة، وشكرا لكم مشاهدينا الكرام على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.